نقدر نسوي قهوة مع بعض. يا هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ هذا حسين دايما يسوي هاي الحركة، يسوي القهوة وينساها هنا. قولوا لي ما انجلط؟ يعني سويت القهوة، ليش ما تروح ترميها، تغسلها بالماء وهاي صارت نظيفة، وتمسحها in case بقت فيها بن شي. ها، بلشت لكم بالشكوى من بداية الفيديو، بس لا، راح تتونسون بهذا الفيديو كلش هواي، لأن اليوم في عزيمة ببيتنا. اليوم في عنا عزومة بالساعة 3 والساعة حاليا ب12:30. هسه راح تقولون: فريدة، انت شلون هيك chill وقاعدة وتشربين قهوتك وصاحية ب11:30؟ انا اقول لكم السبب ليش، لان انا جايبة مساعدات حاليا، جايبة ثلاث مساعدات، والطبخ مو انا اللي راح اطبخ، خليت بنية عندها page تطبخ بالبيت اكل نظيف مرتب. والعزيمة راح تكون حق ثمان اشخاص، وتخيلوا هاي العزومة ايمت صارت؟ صارت البارح بال10 بالليل، 10:30 هيك. حسين قال لي: فريدة، جايين عنا خطار باكر ان شاء الله، شلون اسويها؟ شلون ادبرها؟ رحت اتصلت على شركة المساعدات، قلت لهم ثلاث مساعدات باكر ان شاء الله جيبوا لي اياهم بال9 الصبح، ودبرت بنية تطبخ اكل بيت نظيف ومرتب، اكل عراقي. وبعدين اتصلت على صديقتي لامور Event، هي اللي دائما تساعدني، قلت لها اريد تسوي لي corner تخليه فيه الاكل هيك ينسد وينفتح، راح يصير يموت ان شاء الله. اذا صار اللي ببالي فراح يطلع شيء كلش راقي، راح تعتبر معجزة اذا قدرنا نسوي عزيمة مرتبة خلال ساعات قليلة ويطلع الشيء اللي ببالي. Guys, I'm working on something big by the way. أدري بكم راح تزعلون إنه ما دا أقول لكم هسه، ولكن لازم أقضوا حوائجكم بالسر والكتمان. I can't tell you now، لأن whenever I say إنه I'm going to do هذا الشيء، I will تصير في I was going، والله تصير بالماضي. حبيباتي، والله إذا حابين تنجحون بحياتكم، حابين تقضوا اموركم وحوائجكم، انه اقضوا حوائجكم بالسر والكتمان، وفعلا هذا الشيء مثبت. اصلا اذا مثلا انت كنتي راح تسوين فد شيء معين، بعدين الله ما كتبه، حتى اذا انت ما قلتي عليه هذا الشيء وما صار، خيبتك راح تكون بينك وبين نفسك، فشلك، او مو نقول فشل، دروسك راح تكون بينك وبين نفسك، ما حد راح يعرف بيها. بس اذا انت رحتي قلتي لفلان وعلتان ومنا ومنا، اول شيء راح تعكس لك الامور. عوفك انه راح تعكس لك الامور، راح خيبتك راح تكون للعلن، كلها راح تدري بيك انه انت كنتي راح تسوي هذا الشيء فاشله، انت سويتي هذا الشيء فاشله، even انه انت يعني كان كل شيء ميسر عليكي، ولكن العيون مال الناس خلت هذا الشيء يعطل. لهذا لا تحكوا على اموركم لو سمحتوا، حتى لو كان شيء بسيط. المطبخ خلصتيه؟ الارضيه كلها؟ يا صباح الخير بتوقيتك. جمعة جمعة، ايش تريدين مني؟ ما تنام. احنا النسوان لو جمعة لو عطلة لو ما ادري شنو، ما نحب نشوف الرجال نايم. هم دا ينظفون هنا، تبقى لي الغرفة مالتي وال dressing room. هي مبدئيا انا ال dressing room تبعي طول الوقت نظيفة، شوفوا، وهذول خاوليات للغسل، وانا اصلا ما اخلي احد يجي ينظف لي اياها او يرتب لي اياها، بلابسي انا اعرف وين احطهم، وراضي انا اندلهم طول الوقت، بس اخلص بشغله مباشره اعلقها. بس المرايات احتاجهم ينظفوا لي اياها، الزجاج، لان ال dressing room تبعي كلها زجاج. شوفوا لي البلكون كيف نظفوا لي اياه. ان شاء الله دا اسوي ترتيب حلو. هسه دا نسوي، ايش دا تسوين؟ لا، ما فهمت. ايش تسوي؟ خرب يومك، وقفي. بالي دا اقولها على اساس اشتغلي، انك دا تشتغلين، فاهمه؟ انا دا اوريهم غير شيء، right؟ اباتشي، تمام. دا اسوي بالملابس، تمام. هم دا يخلصون هناك. Did you clean there? There, everything. هاي منو؟ هاي فريدة وحسين، راسمنا واحد قبل سنتين. ما أحب الأضواء البيضة، ياي، منو يتخبل كمان من الأضواء البيضة بالبيت؟ ما أقدر. مكان مثلا أنا قاعدة بيه واللون بيه أبيض، أتخبل من عنده. شوفوا، نظفوا كل شيء، كل شيء دا يلمع، غسلوا حتى الزوليات هنا، نظفوا البلكون. والريحة بنات ما احكي لكم، mis gibi kokuyor burada. والمطبخ كمان نظفوه ورتبوه، بس في شغلات انا لازم اسويهم، اشيلهم من المكان لان هم ما يعرفون. حاليا دا ينظفون باقي البيت. انا قلت لهم بلشوا بالصالة والبلكون يعني جهة الحمام وهاي، حشاكم، لان يعني في حال جو الضيوف هسه يكون كل شيء clean. طيب، انا جبت لكم ملابس راح نلبسوها للعزيمة. Wow. What do you think? Nice, yes. Really nice? You will change the clothes. You too. You will Even change me? it too. Even me? Yes. Okay. In three, two, one. انطيني احكي security. ما اعطاني اسمها، اسوي له نداء. تعطيها اسمك والعامل. عيني ستنا، اسمي علي قيس عبد الله، البنية اسمها تريسي. حسين، سوي لي النداء، علي قيس. Guys، يسألون شنو النداء، هو قبل لا يدخلون للمجمع انطيهم الاسم، الضيوف اللي داخلين. Super secured هنا، حتى اقدر اخلي باب مفتوحة واطلع عادي. Security full، لان الشركة اللي اكو بالمجمع مالتنا من اقوى الشركات بالعراق تبع الامن. منو اجا؟ Hi Tracy, come say hello to them. How are you? I miss you. How are you? مرحبا، شلونك؟ شو اخبارك؟ Oh guys، جايبين ترتيبات، راح يصير بوفيه يجنن. البوفيه راح يكون هنا والطاولة راح تكون هنا. Hi Tracy again. تقدرون تتخيلون انه سويت هذول كلهم ساعات قليلة، يعني دبرت هاي الترتيبات. هاي الطاولة راح تسوون الزجاج، بس تخلصون تجون للغرفة، باقي لكم بس الغرفة حتى نبلش نجهز الباقي، تمام؟ لا، start, start. You clean this, take with this one. He clean home. تريسي هي المساعدة تبع صديقتي اللي عندها هاي الشركة، كلش أحبها هاي البنية. How are you? I'm fine. تفهمين عربي؟ آه، شوي. شوي؟ Little bit؟ يعني. Guys، شفت حشاكم من عاد، تعالي، استني اسألك، هذا مال منو؟ هذه مالتي. استني، هذا حشاكم الي وهذا مالتها. Look at the difference. دا تبكي من الضحك. هسه دا يسوون بالبوفيه، راح يخلوه هنا. You have to be careful, there is a camera here. Okay. شومي، هاي اللي راح اخلي بيها الاكل. شوفوا ايش قد حلوة بنات. شوفوا، سويت هاي مال القهوة، هيك رتبتها الصينية. ما عرفت اخليها هيك مقلوبة او هيك، ما ادري. هاي الشاي بدها تخليه مباشرة هيك بال glass. شوفوا، بدها تشرحها ليش قلت لها، لان ما تعرف انجليزي.သူတို့အခန်းထဲဝင်ပြီဆိုရင်သွားပြီးမှအဲ unit ထဲကတော့နည်းအကူငယ်လို့လာပါညာဒီစစကြီးအခန်းထဲပြန်လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော် راح اسوي الرمانية هلا. جبت رمان، لبنة او روبة. الروبة هي الياغورت الطبيعي. نخلي السكر. هاي كلش طيبة وراح تحبوها، كلش كلش طيبة. وبعدين نخلي مايونيز. خليت هذا طعم الفراولة، وهلا رح نخبط. هلا رح اخلي الرمانية، سويتها. اجى المي. I will give you the money, wait. 3000, okay? He will give you back 2000. هسه انا راح اتحمم، خليهم هم يسوون الترتيب. اجا مسواق، حسين جابه. Take them to the kitchen. ووصل الاكل، هذا حامي، جابت هاي وهاي، حتى السلطة سوت لي اياها. هذا قوزي بيت، هذا الطبق الثاني، هاي الدجاج. اتصل بحسين يجيب الخبز. يلا، راح اجيبه واجيب. شو اسمه، الدجاجتين طلبت الهن بالساعة، يلا يوصل ترى. ايه عادي. هلا دا يخلون الاكل، نشوفها شلون نسويها بدون ما تخرب. اوه، ما خربت الاكله. اللحظه الصعبه هي اللحظه شلون نخلي الدولمه بالمكان. You lift it up like this so that when I push at the back, it goes inside. Understand? Yes. قل لها لزميها من انا، حتى من انا اسوي هاي انزلها. No, don't push. No, she's telling you you have to protect it like this. Yes. يلا. Take this one. يلا. يلا، بسم الله بسم الله بسم الله. ها، اجى الاكل. هذا الخبز، اي الخبز خليناه هنا، قطعته بهذا الشكل وياخذون بقد ما يريدون. راح اسوي الروبة هسه. Give me water. Water there. Yes. خلي لنا كيس ثلج وياك. حلوة الفكرة. اجى الاكل. هذا this is your food. هذا الرز مشكل، وهاي الدجاجة ويا الرز، وهاي الدجاجة الثانية. خطية جاعوا، فراح اسوي لهم السفرة ياكلون بما يجون ضيوف، يعني هم ياكلون لحالهم. هذا الطريقة العراقية. Don't step on it. Oh, sorry. هدين، عندي ذني ذهبيات، ايش رايك فيهم؟ اي، هذول نخليهم هنا شوية ذهبيات على مود اللون. ايه. هسه تشغل النار على هاي مكان المخبوزات. هنا الرمانية، هاي السلطة، وهنا راح نخلي التبولة. هلا دا تحط القلاصات. شغلت النار حتى يظل الأكل fresh. صارت حلوة ومرتبة. اجتي ست هدي للمنقذة الدائمية دائما. حبيبي، شوفوا، ناخذ رأيك. لا، خوش، يعني الكادر. ايش رايك بطبخي؟ ايش رايك بطبخي؟ انت الطبخة؟ ايه. ناصبة علي، هذا طبخ عراقي. طلع مال دجاج. ايه. هو الدجاج بيطلع. مو دجاج، لحم. لحم. قصدي لحم. دولمة عراقية. أي. الرمان اللي بيها تذوق الطعم مالته بالبعيد. الله. زين، حتى الان تمام الموضوع، wow. دجاج، يلا وراه next one. حبيت والله، ذواقين يعني، ما شاء الله، الله يستر عليكم. شكرا. وهاي المخبوزات، هاي الرمانية، سويت رمانية وسلطة والله وتبولة. صدمتيني، تدرين الصدق؟ ان عبالي حتجيبون، انا باحث طلبت مندي من بعد ما الرجال فقير والله. لا والله، عبالك راح اقتلكم بالجوع؟ والله عبالي، يعني انا ما توقعت من عندكم هذا الشيء ابد، صدمتوني. لا والله. لا مستحيل، مال حفلات انتم. لا، هاي تفصيل غواتيهم وياه شجرة على شكل خاشوق اخوان. الله. يلا. شوفوا. إحنا هسه ناكل وننتظرهم. الترتيب كله مرتب، اهم شيء اهم شيء هاي المكان مرتب. حسين، انت قلت لي اكو ضيوف باخر دقيقه، حمرت لك وجهك ولا ما حمرت؟ شنو هاي مال حمرت لك وجهك؟ يعني شو اسمه. يعني رفعت راسك بين رفعت راسك. والله عمي كفو من نسوان قبل، ذواقه، كل شيء يعني perfect، كل شيء حلو. شوف الترتيب، الاناقه، النظافه، كل شيء مريحه النظافه هيك. اهم شيء هذا النظافه. شلون؟ هاي هي ال final result. شوفوا الطاولة، الترتيب كيف صار. هذا البوفيه وهذا الصالون نظيف. ها هي الاكل كله جاهز. ما راح افتحه هلا لغاية ما يجون، احسن حتى الاكل يبقى حامي. وهاي الطاولة، ايش رايكم؟ بدلت الفضيات بالذهبيات احسن، وشغلت ضوء ذهبي حتى كل شيء يطلع انيق. Guys، ترى ما كفانا المجال، فخلينا سفرة بالأرض. حسوني، ماسخة الدولمة لو زينة؟ إذا تريدون ملح أجيب لكم أنا هسه، أنا آخذ شريد. بسم الله. ما ادري شو بدي اعزمك عليها. الله، النسوان منا، أنا ما أقدر أصورهم. تمام، هلا بدنا نسوي الشاي. حبيبتي، راح تسوي لنا شاي، بس سوي لنا شاي طيب، شاي عراقي. تمام، هيا قلت لها حطي هنا الشاي وبعدين صفيه هنا بهذا القوري الحلو. شوفي، لان ذاك اليوم من طبخت بيه خرب. هسه يراد لي قهوة وقاعدة وياهم. تدرون، ما اوصف لكم ريحة القهوة، الله. راح يغمى علي شنو؟ يلا، هسه دا ينظفون ويشيلون الطاولة. خلصنا أكل. البنات دا ينظفون، يرتبون الدنيا. تمام، هسه أنا راح أسوي البسبوسة. كلش كلش، اول مره اذوق هيك اكل، يعني معمول برا البيت. لا والله. وهيك طيب، كفو فريده. لأن أنا ضيوفي كلش مميز. حبيبي حبيبي، فدوى قلبك. هسه نخلي البقلاوة. هذا شنو اسمهم؟ عش العصفور. انت ما اكلت الحلويات الجزائرية بعدك؟ لا والله. لو تذوقين الحلويات الجزائرية، ان شاء الله من يجون اهلي ان شاء الله. تاكلين الحلويات الجزائرية الاصيله. بعد هاي تعرفين الحلويات العراقيه، الحلويات الاصيله. هسه بس راح اخلي المكسرات هنا. ونروح يلا. شومي راح تاخذ لهم القهوة. جيت عدلت الروج مالتي وهلا راح اروح اشرب قهوة. احنا البنات. تريد تشرب؟ كلش. لا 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 لا. ترى حركته مفاجئة، ما تحسين عليه قبل ياخذه من الجبال. حبيبي خلاص انتهى. هسه بدنا ننظف كل شيء، بدنا نرجع كل شيء لمكانه. طبعا انا اساعدهم وهي دا تسوي شاي. هاي سوينا الشاي مرة ثانية. Guys شوفوا نايم نايم شهومي حبيبي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله حبيبي. انت نايم سريري؟ راح اظل اشمشم بيه السرير، نقول شهومي كان هنا حبيبي. تتلبس له ماما. Bye bye ماما، bye bye، مع السلامة. نورتونا. هي عادي تطلع. مع السلامة، نورتونا. بوسيني. والله. اشوفك ان شاء الله المرة الجاية. ان شاء الله يمنا. يلا ان شاء الله، مع السلامة، bye bye. بعطيك 2000 دولار عليها، تعطيني اياها؟ بس هيك قليل؟ لا، باليوم. تقول ها. باليوم ايه. اي انا هيك okay، فيها مجال. سلم لهم. Bye. Bye. Okay. جيب انا لك اياها شو؟ راحوا ضيوفنا، كانت أمسية تجنن، كلش تونست وسوالف نسوان ويعني كلش هواي كلش هواي تونست. بهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. تابعوني لأن راح تشوفون فلوقات كلش حلوة. هذا ال vlog كان بسيط خفيف، إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، عشتوا أجواءنا وتونستوا. راح أشوفكم بال vlog الجاي إن شاء الله. لا تنسون تشتركون بالقناة. يلا bye.